مرحبا، كيف حالكم اليوم يا حبايبكم؟ كيف تعقمي الغسالة الأوتوماتيك؟ الغسالة طبعا هي عندها دواء خاص فيها، تحطيه لها يعني مع كل غسلة أو كل شهر، يعني تحطيه لها. فهي تعقم لك الغسالة وتنظفها من الداخل، من الترسبات، العفونة، لو كان مثلا فيها عفونة. والشي هذا تلاحظيه بعد ما انت تخلي الغسلة شوية بس، يعني ما خدتش ممكن منك 5 دقايق في الغسالة. اول ما تفتحيها تحسي يعني لو مش حاطة معطر ملابس، تحسي ان الملابس كأنها ما انغسلتش، فيها ريحة. هذا لان الغسالة مش نظيفة، فلازم انت تعقميها وتنظفيها. طبعا زي ما حكيت لكم، الغسالة لازم تتعقم عليه درجة الحرارة هذه 95 أو 90. في اللي عندها 90 وفي اللي عندها 95 تقريبا. أنا عندي 95. والعملية هذه لازم تديرها أقل شيء كل شهر أو كل شهرين على حسب إمكانيتك، في المية أو الكهرباء. المهم، فهي المضمون والأحسن أنها تكون كل شهر، باش تحافظي على نظافة الغسالة وعلى غسيلك، وفي نفس الوقت الغسيل يكون يعني مش مليان جراثيم ووسخ. يعني تحسي ان الغسيل صار فيه هيك ريحة يعني مش حلوة، وريحة العفونة هذه من البكتيريا اللي تجمعت الداخل. خصوصا لما انتي بعد الغسلة تخلي الغسالة مسكرة هيك، بعد ما تكملي الغسيل تسكري الغسالة وتخليها هيك مسكرة. هذا غلط. لازم انتي بعد ما تكملي الغسيل الغسالة وتطلعي الحوايج منها، لازم تخليها مفتوحة بشكل هواء يخش الهواء للغسالة باش تجف من الداخل. حتى هذا يلعب دور في نظافة الغسالة. وأنا اليوم إن شاء الله حنعطيكم طريقة لتنظيفها من غير مثلا ما تتكلفي، لو ما عندكش إنك أنت تشتري هذا المنظف متاع الغسالة، أو لو يعني ما تعرفيش من وين تاخديه. طبعا هنا في ألمانيا موجود، هو قرص، عبارة عن قرص تحطيه مع كل غسلة، أو قرص تحطيه كل شهر، تدوري الغسالة عليه 90 وخلاص يعني. وتنتهي القصة وتتعقم الغسالة وتولي نظيفة وريحتها زي الفل. لكن اللي ما عندهاش، يعني بالنسبة لي أنا كنت نجرب في الخل، اللي هو هذا. عندي الخل الإسق. طبعا العلبة هذه ناخد فيها من الآلدي يمكن 35 سنت، يعني مش غالية. وباكل ملح، يعني الملح والخل متوفر في وين ما كان، إن كان هنا في ألمانيا أو إن كان أي في بلد عربي موجود. فالفكرة شني، أنا نفتح الدرج متاع الغسالة هذا اللي نحطه فيه في الصابون ولا نحطه فيه في المعطر. إن أول حاجة ناخدها نفتح ونعبي الخل هنايا، الملح، ونحط الخل هنا. ها حبيبات، انا فتحت الخل وعندي الملح. هو يعني تنظفي غسالتك بطريقة ما هيش مكلفة وتعقميها في نفس الوقت. انا حنصبها في مكان الصابون هنا، نصب الملح مقدار يعني، وحنصب عليه الخل. وما تقوليش ممكن ما يدوبش او حاجه، هو ملح يعني مستحيل انه مش حيدوب، او تخافي مثلا انها تخربيها ابدا، لاني مجربتها هاي القصه، مجربه هذه القصه وعاطيه نتيجه 100%. يعني لو مش مجربتها ما نوريها لكمش. صبيت هنايا الخل، نسكر ونضيف الخل تاني هنايا الداخل، نعبيها خل. يعني أنا خديت تقريبا نص علبة الخل صبيتها خلاص. ونسكر ونفتح الغسالة عليه 90. حطيتها على 90 وبعدين ندورها ونخلي الغسالة تتعقم بالمية السخونة والخل. وهيك تاخد لها يعني مش عارفة قداش بالضبط،
لكن ملاحظة لازم تتأكدوا من الطوبوات متاع الغسالة متاعكم اللي موجودين في ليبيا ولا في البلاد العربية، ان الطوبوات يكونوا يعني كويسات. يعني انا نخاف انه مثلا الطوبوات يكونوا مثلا مش اصليات، يدوبوا مع درجة الحرارة بتاع 95 هي. لازم تتأكدوا. وهيك بالطريقة هي تتنظف الغسالة وتتعقم، والحوايج حتى هم نفس الشيء يتعقموا ويتنظفوا. واني مرات نحط حتى في الحوايج لما مثلا يكون فيهم ريحة البحر، مثلا لما تمشي للبحر يكون فيهم ريحة البحر مثل هيك مثل كأنها زنخة. ومثلا لو مسحتي مثلا صغار حوايجهم مثلا مثلا وسخوهم بالحليب ولا بالدحي ولا يعني البيض او اي شيء هيك فيه زفرة، يعني تاخدي ملعقة يعني هذه الخل تصبيها مع الغسيل وتولعي الغسالة عادي نورمال. فكويس حتى هو لتعقيم الحوايج. تقدري تحطي معطر وتقدري مع الشمس، هي اساسا الريحة بعدين تطير. وان شاء الله نكون فدتكم بهذا الموضوع، ونشوفكم بخير وفي فيديو جديد، ومع السلامة. أمير والدبارة الثانية وخياتي بخصوص المكنسة الكهربائية. المكنسة الكهربائية دايما لما نجوا نكنسوا بها وتكون الكيس مثلا انت حتى كيف منظفتها والكيس كيف مركبتيه، لو هي مثلا نظامها كيس زي اللي عندي هذه هيك كيس، لو نظامها نفس الشيء هدايا، لما انا مثلا قاعده كيف ركبتها والمكنسه نكون مثلا شطفتها ومنظفتها الا تطلع ريحه، تكون انت مثلا وقت تشفطي بها في حشاكم الوساخ تكون مرات صغار صابين ميه على الارض، او يعني هيك تاخذ شويه رطوبه الا تدير ريحه وتطلع هيك شويه ريحه منها. فالحل لهالشيء اذا كان عندك الهوفر يعني مثل زي الكيس هذا اللي هو بعد ما يتعبى طبعا بتلوحيه، او كان الكيس الكبير اللي هو بعد يتعبى انت بتفضيه، واحد منهم. فهي الحل لقصة هذه الريحة وقت تكوني انت تكنسي وتكون هي مزعجة على الاخر، اللي هي تاخدي صابون. هذا الصابون انا عندي برسيل، نص الطاسة هي البلاستيك حطيت برسيل او ربعها، او الاريال، هادو مية ريحتهم حلوة وقوية. وهو وين تحطيه تصبيه لداخل هيك، تصبيه وتسكري انا حاطه طبعا من قبل شويه، تصبيه وتسكري المكنسه وهيك وبعدين عادي تشغلي نورمال وتقعدي تمسحي، تشوفي انه بدل ما هذيك الريحه المزعجه اللي كانت تطلع تبدا تطلع لك ريحه الاريال او ريحه البرسيل. وهي خدعه حلوه في نفس الوقت، وان شاء الله تكون عجبتكم ونتلاقوا في فيديو جديد، وباي باي.